اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله. يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك، يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك، وطهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك أو محبتك يا رب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، ربنا إنا نشهدك وأنت عالم ما في السرائر وما في الضمائر، نشهدك ربنا أنا نحبك ونريدك ونريد مرضاتك، ولكن سولت لنا أنفسنا وغرنا سترك المرخي علينا. بحبل من نستعصم إن قطعت عنا حبالك، وإلى أي باب نلجأ إن رددت دوننا أبوابك. لا طلب إلا منك ولا توكل إلا عليك ولا التجاء إلا إليك. نعترف بين يديك بذنوبنا وآثامنا وتقصيرنا ومخالفتنا يا رب. على أعتابك نلقي أثقال ذنوبنا، وعلى أبوابك نرمي جبال عيوبنا، وعند بابك يا الله نقر بمخالفتنا وخطيئاتنا وتقصيرنا، وإنا نستقيلك من كل ذلك فأقلنا يا الله. من ذا الذي قرع بابك فلم تفتح له؟ من ذا الذي التجأ إليك فلم تقبل عليه؟ من ذا الذي سألك فلم تعطه؟ يا كريم يا جواد، نشكو إليك أمراض قلوبنا وعلل نفوسنا ودخن عقولنا وغباش رؤيتنا، ولكننا نقسم بجلالك وجمالك وكمالك أنا نحبك، فاقبلنا على ما فينا يا الله. لا رب لنا سواك نقصده، ولا إله لنا إلاك نعبده، يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إنك أكرمتنا بهذا الدين العظيم من غير سؤال، فلا تحرمنا التوفيق والجنة ونحن نسألك يا الله. نلجأ إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، ونتوسل إليك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استنصرت به نصرت. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأراضين،
يا مالك الملك يا جابر الكسر يا الله يا كنز الفقراء يا عون الضعفاء يا هادي الضال وقابل توبة التائبين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا غياث المستغيثين يا صريخ المكروبين يا معين العاجزين يا دليل الحائرين يا دليل الحائرين خذ بأزمة قلوبنا إلى ما فيه رضاك أكرمنا بتقواك كأننا نراك ولا تحرمنا يوم القيامة من رؤياك رباه رباه فاض بنا الكيل وبلغ السيل الزبا وما عاد لنا نصير إلا أنت يا الله أعنا على أنفسنا أعنا على أهوائنا أعنا على جذبات الدنيا وإغراءاتها أعنا على وسوسة الشيطان ونزغه اللهم إنه عدو وكلته بنا يرانا من حيث لا نراه فيأسه منا كما يأسته من رحمتك وقنطه منا كما قنطته من عفوك وباعده عنا كما باعدته عن جنابك وحضرتك وجنتك يا الله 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 يا رب اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك نرجو رحمتك ونخشى عذابك نرجو رحمتك ونخشى عذابك فإن عذابك الجد بالكفار ملحق يا غياث المستغيثين يا ظهير اللاجئين يا صريخ المكروبين يا أمان الخائفين يا سامع الأصوات يا قاضي الحاجات يا رب الأراضين والسماوات يا مبدل السيئات حسنات يا دائما لا فناء ولا زوال لملكه يا الله تداركنا بلطفك فإنا ضعفاء وأنت القوي وإنا فقراء وأنت الغني وإنا مغلوبون وأنت النصير وإنا عاجزون وأنت على كل شيء قدير رفعنا إليك كف الضراح ندعوك دعاء المضطر يا الله نشكو إليك جراحنا نشكو إليك آلامنا نشكو إليك أحزاننا نشكو إليك مصائبنا نشكو إليك جور أعدائنا نشكو إليك ظلم الظالمين نشكو إليك طغيان الكافرين نشكو إليك تجبر المعتدين يا ربنا ما عاد لنا سواك يا خالقنا ما عاد لنا سواك أوقفت الملوك أبوابها ونصبت حجابها وحرابها ولم يبق إلا بابك مفتوحا يا رب نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس
وهواننا على الناس. إلى من تكلنا يا رباه؟ إلى من تكلنا يا الله؟ إلى من تكلنا يا جبار؟ إلى من تكلنا يا قهار؟ إلى من تكلنا يا مالك الملك يا منتقم يا قوي يا الله؟ يا ربنا نشكو إليك ما أنت به أعلم، يا عالما بالحال، يا غنيا عن السؤال، يا غنيا عن السؤال، يا غنيا عن السؤال. اللهم استجب دعانا، اللهم إنا نعترف بين يديك بتقصيرنا وبذنوبنا وبكل خطايانا وآثامنا. اللهم بين يديك الآن نضع كل جبال الخطايا، اللهم نفتح سجلات آثامنا وذنوبنا، نطلب الاستقالة منها. فاقلنا يا رباه، من ذا الذي جاء بابك فرددته؟ من ذا الذي لاذ بعتابك فطردته؟ يا حليما لا يعجل، يا كريما لا يبخل، يا من يقول عبدي إذا أذنبت فعد إلي، عبدي لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت ما كان منك ولا أبالي. اللهم فإنا نستغفرك، اللهم فإنا نستغفرك، اللهم فإنا نستغفرك من كل ذنب تبنا إليك منه ثم عدنا إليه، ونستغفرك من كل ما وعدناك به من أنفسنا ثم لم نوفي لك به، ونستغفرك من كل نعمة أنعمت بها علينا فاستعنا بها على معصيتك، ونستغفرك من كل عمل أردنا به وجهك فخالطنا فيه غيرك، ونستغفرك يا عالم الغيب يا ذا الجلال والإكرام من كل ذنب أذنبناه في ضياء النهار أو سواد الليل، في ملأ أو خلاء، سرا وعلانية، خلوة أو جلوة، فاغفر لنا يا حليم. يا من قل عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا، يا من قل عند بليته صبرنا فلم يعاقبنا، يا من قل عند رقابته حياؤنا فلم يفضحنا وأسبل علينا ستره الجميل وعزتك وجلالك. ما أردنا بمعاصينا مخالفتك، ولكن سولت لنا أنفسنا وغرنا سترك المرخي علينا بحبل من نستعصم إن قطعت عنا حبالك. إلى أي باب نلجأ إن رددت دوننا أبوابك؟ رباه رباه إنا عبادك بين يديك، رباه بموقف الاضطرار والانكسار والافتقار. كم وعدناك ثم أخلفنا، كم عاهدناك ثم نقضنا، كم تبنا إليك ثم عدنا، ولكنك الرب الكريم وإنك الرب الرحيم. فلا تردنا بذنوبنا ولا تحرمنا بعيوبنا، وكلنا ولا تكن علينا، واعطنا ولا تحرمنا، واثرنا ولا تؤثر علينا، وانصرنا ولا تخذلنا، ولا تكلنا إلى أنفسنا. يا رباه يا رباه، يا رباه يا رباه.
رباه يا غوث اللاجين يا غوث اللاجين يا غوث اللاجين يا غوث اللاجين. اللهم طالت ليالي عذابنا وطالت سنوات ظلنا وطالت عتمات عارنا وشنارنا. اللهم فأعد لنا ما أخذ منا وسلب منا. اللهم أعد لنا خيريتنا وأعد لنا خلافتنا وأعد لنا قوة شريعتنا. اللهم اشتاقت الأرض لضياء شرعك واشتاقت الأكوان لسناء خلافتك. اللهم اشتاق الخلق لخيمة عدلك ومساواتك يا الله. اللهم نرفع إليك أكفنا نرجوك وندعوك بلسان الأيام واليتامى والمعذبين والمقهورين والمطرودين والمشردين والمقتلين والمسجونين والمنفيين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم أفض على أرضنا من فيوضات سمائك. اللهم ازرع فسائلنا اللهم ازرع فسائلنا بيديك واسقها من ماء نصرك وتأييدك يا رب العالمين. اللهم ربنا ورب كل شيء ومليكنا ومليك كل شيء نشهد أن كل معبود ما دون عرشك إلى قرار الأراضين باطل غير وجهك الكريم. قد ترى ما حل بنا فأغثنا أغثنا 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 يا مغيث. اللهم نشكو إليك ما نزل بديارنا على أيدي أعدائنا. اللهم نشكو إليك ما أنت به أعلم منا يا عالما بالحال يا غنيا عن السؤال يا من منك العطاء والنوال يا رب الأرباب يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب يا دائما لا فناء لملكه ولا زوال. تداركنا بلطفك فإنا ضعفاء وأنت القوي وإنا فقراء وأنت الغني وإنا مغلوبون وأنت النصير وإنا عاجزون وأنت على كل شيء قدير. اللهم يا موضع كل شكوى يا سامع كل نجوى يا غافر كل خطية يا صارف كل بلية يا سامع الأصوات يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رب الأراضين والسماوات يا مبدل السيئات حسنات يا عالم كل صوت يا سابق كل فوت يا كاسي العظام لحما بعد الموت يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون يا قوة الضعفاء يا غنى الفقراء يا مفزع الملهوف يا جابر الكسر يا الله يا جابر الكسر يا الله يا جابر الكسر يا الله. اللهم اجبر كسر قلوبنا اللهم اجبر كسر قلوبنا. اللهم إنا وقوف على بابك لاهثون بعتابك.
وقد أسقطنا أحمال الذنوب والخطايا بين يديك. اللهم أطعناك في أحب الأشياء إليك وهو الإيمان، وفي أبغض الأشياء إليك وهو الكفر. اللهم فالتزمنا الإيمان وهجرنا الكفر. اللهم فاغفر لنا ما بينهما، اللهم فاغفر لنا ما بينهما، اللهم فاغفر لنا ما بينهما يا صاحب عوائد الكرم يا الله، يا صاحب الأفضال والأنعام يا الله. أكرمتنا بالإسلام من غير سؤال، فلا تحرمنا ونحن نسأل، لا تحرمنا نصرك وجنتك ونحن نسأل، لا تحرمنا جنانك ونحن نسأل، لا تحرمنا الشهادة ونحن نسأل. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عنك، ومن كل وصف يحجبنا عن مشاهدتك أو محبتك يا الله. اللهم إنا منطرحون على أبواب فضلك، ولاهذون بساح جنابك، وقاصدون ما عندك وما عندك إلا الخير. نرمي بين يديك أحمال ذنوبنا وجبال عيوبنا وركام أخطائنا وتقصيرنا يا الله. اللهم إنا نستقيلك من كل آثامنا فأقلنا. اللهم أرسل سيول غفرانك على تلال معاصينا، واقبلنا على ما فينا، وعالجنا قبل أن نموت يا الله. ربنا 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 كم عاهدناك ثم نقضنا، كم وعدناك ثم أخلفنا، كم أقسمنا بين يديك ثم تراخينا. ربنا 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 فتولنا وتب علينا وعافنا واعف عنا. اللهم نشكو إليك ظلم نفوسنا وتسلط أهوائنا، اللهم نشكو إليك ثقل خطيئاتنا وأوزارنا. من إله غيرك يقبلنا يا رباه، يا قابل التوب يا الله، يا غافر الذنب يا غوثا، يا كريما لا يبخل، يا حليما لا يعجل. من ذا الذي أتى بابك فردته؟ من الذي قرع بابك فطردته؟ من الذي استقال من ذنوبه فما أقلته؟ من الذي انطرح بين يديك فما قبلته؟ يا الله يا الله، يا الله يا الله، يا الله يا الله. يا ربنا ذبحوا كبارنا،
وقتلوا صغارنا وانتهكوا أعراضنا ولوثوا عفاف نسائنا ودنسوا مقدساتنا واحتلوا أرضنا وسرقوا خيراتنا وسجنوا أحرارنا ونفوا شرفاءنا يا ربنا إنهم طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربنا سوط عذاب يا جبار يا الله يا قهار يا الله يا منتقم يا الله يا قادر يا الله يا قوي يا الله أرهم عجائب قدرتك ربنا أبرد حر قلوبنا بنصر عاجل غير آجل يا الله اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا لا تغادر منهم أحدا لا تغادر منهم أحدا اللهم من عادانا فعاده ومن كادنا فكده ومن نصب لنا شراكا فاجعله عالقا بها ومن حفر لنا حفرا فاجعله واقعا فيها اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم وجمد الدماء في عروقهم حتى يذبحوا أنفسهم بأيديهم وأيدي الصادقين اللهم إن العبد يمنع رحله فامنع رحالك اللهم إن العبد يمنع رحله فامنع رحالك وانصر على آل الصليب وعابديه اليوم آلك هم جردوا لك جمعهم والمال كي يؤذوا عيالك إن كنت تاركهم وقبلتنا فأمر ما بدالك إن كنت تاركهم وأعراضنا فأمر ما بدالك لا يغلبن صليبهم ومحالهم أبدا محالك يا يغلبن صليبهم ومحالهم أبدا محالك يا من يغيث المستغيث إن لم تغثنا من يغيث وما لنا رب مغيث سواك يا رب العباد فينا صغار ربه فينا شيوخ ركعوا فينا شباب خشعوا وكذا بهائم ردعوا وأنت للكل مراد يا ربنا ندعوك بلسان النساء الأيامى والأطفال اليتامى ندعوك بدماء شهدائنا ندعوك بدماء شهدائنا ندعوك بلسان العفاف المنتهك ندعوك بالأعراض المدنسة يا الله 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 اللهم دمر الكفر والكافرين اللهم أزل عروج المتألهين اللهم عليك بالخونة المتآمرين اللهم كل جندك المستضعفين كل عبادك المظلومين اللهم إنهم جوعى فأطعمهم اللهم إنهم عراة فاكسهم اللهم إنهم حفاة فاحملهم اللهم إنهم مرضى مصابون فداوهم وشافهم وعافهم يا
يا رب يا رب يا رب. متى يتوقف موتنا يا رب؟ متى سيتوقف قتلنا يا رب؟ متى نصرك يا الله؟ اشتقنا لنصر يا رب. قتلتنا احزاننا، خنقتنا آهاتنا، ونحن نتفرج على مسلسل الدم هنا وهناك. صارت دماؤنا انهار يا رب، جعلوا من جماجمنا تلالا يا رب، دفنونا ونحن احياء يا رب. لا نملك حولا ولا قولا، لا نملك حيلة وألف سلاح قدر في خاصرتنا وظهرنا يا رب. خذنا إليك، خذنا إليك. اللهم إن الكفار قد طغوا علينا، وإن الفجار قد بغوا علينا. اللهم ملأوا ديارنا فسادا وتقتيلا ودمارا. اللهم إنك لهم بالمرصاد، اللهم إنك لهم بالمرصاد، اللهم إنك لهم بالمرصاد. فأرنا فيهم عجائب القدرة يا الله. اللهم ارمهم بسهام قهرك، اللهم اصفهم برماح غضبك، اللهم سلط عليهم غارات انتقامك، اللهم زلزل الأرض بهم، اللهم اجعل السماء تمطرهم بحجارة من سجيل. اللهم قتل قاداتهم ومزق جنودهم ورمل نساءهم ويتم أطفالهم، واجعلهم وأموالهم غنيمة للمسلمين. اللهم أورثنا أرضهم وديارهم كما أورثتها قبلا لعبادك الصالحين. يا من أنقذ يونس من بطن الحوت، يا من حفظ موسى في التابوت، يا من نصر محمدا بنسيج العنكبوت. اللهم حرك جنودك يا الله. اللهم كما أغرقت فرعون فأغرقهم، وكما خسفت بقارون فاخسف بهم، وكما قتلت النمرود فاقتلهم، وكما أهنت أبي جهل فأهنهم. اللهم اجعل العاقبة للمتقين، ورد غائلة الغزو عن ديار المسلمين، واحفظ بلاد المؤمنين، وصن أعراض الموحدين، وثبت أقدام المرابطين، وسدد رمي المجاهدين، وأطلق سراح المأسورين، وفرج الكرب عن المكروبين، ونفس الهم عن المهمومين. اللهم احصِ الكافرين عددا واقتلهم بددا، ولا تغادر منهم احدا. يا جبار يا قهار، يا جبار يا قهار، يا جبار يا قهار. جلل البيت الابيض بالسواد، جلل البنتاغون بالدمار. اللهم عليك باليهود إخوان القرود. اللهم حن سيوفنا بدمائهم، اللهم رص صفوفنا لقتالهم. اللهم بارك في العمليات الاستشهادية، اللهم زدها عددا وزدها نوعية. اللهم واطرح البركة في آثارها، قتلهم بها تقتيلا ودمرهم بها تدميرا. لا تترك منهم أحدا، لا تترك منهم أحدا، لا تترك منهم أحدا. اللهم عليك بالأمريكان، اللهم عليك بالأمريكان،
اللهم عليك بالأمريكان وبالبريطانيين وبكل من ساعدهم وساندهم وبكل من أيدهم وأعانهم وبكل من عاضدهم يا رباه. اللهم سلط عليهم جنودك، اللهم حرك رياحك، اللهم فجر براكينك، اللهم انشر في صفوفهم أمراضك، اللهم اقتلهم تقتيلا ومزقهم تمزيقا ودمرهم تدميرا، وأخرج لهم جنودك من كل مكان، وحرك طلائع الفتح والنصر في كل أرض يا الله. اللهم لا تدع لهم طائرة في الجو إلا قصفتها، ولا دبابة في الأرض إلا نسفتها، ولا بارجة في البحر إلا أغرقتها. اللهم اقتلهم بأيديهم وأيدي المؤمنين، اللهم أوصل خناجرنا إلى أعناقهم حتى نفريها في سبيلك غضبا وثأرا وانتقاما. اللهم طهر بلاد الرافدين من الأمريكان، اللهم انصر شعبنا في العراق، اللهم أقم فيهم علم الجهاد، اللهم هيئ لهم قادة ربانيين يقودونهم نحو نصرك يا الله. اجعل أرض العراق مقبرة للأمريكان وللبريطانيين ولكل من وقف معهم يا الله، واحفظ جندك المجاهدين هناك، واحفظ جندك المرابطين في فلسطين. اللهم ارسم البسمة على شفاه قدسنا، اللهم ارسم البسمة على شفاه قدسنا، اللهم ارسم البسمة على شفاه قدسنا، واكسر قيود أقصانا، وفك أغلال مسرانا، وطهر أرض فلسطين من الأرجاس والأنجاس بدمائنا وأشلائنا وتضحياتنا يا رب العالمين. اللهم أجل بنصرتك لعبادك الموحدين. رباه إنا ضعفاء فقونا، رباه إنا فقراء فأغننا، رباه إنا جاهلون فعلمنا، رباه إنا عاجزون فأقدرنا، رباه إنا مقهورون مغلوبون فانصرنا يا الله يا غارة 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 الله. اللهم من عادانا فعاده، ومن كادنا فكده، ومن نصب لنا شباكا فاجعله عالقا بها، ومن حفر لنا حفرا فاجعله واقعا فيها. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم، وجمد الدماء في حروقهم، حتى يذبحوا أنفسهم بأيديهم وأيدي الصادقين. يا جبار يا قهار، يا جبار يا قهار، يا جبار يا قهار، عليك بزحوف الكفار، عليك بجيوش الأشرار، عليك بمعسكرات الخونة المتآمرين الفجار. ربنا أحصهم عددا واقتلهم بددا، ولا تغادر منهم أحدا، لا تغادر منهم أحدا، لا تغادر منهم أحدا. اللهم زلزل أركانهم، اللهم هدم بنيانهم، اللهم خرب ممالكهم، اللهم أزل وحوشهم، اللهم دمر عتادهم، اللهم قتل جنودهم. ربنا نكس رآياتهم، ربنا فرب
وحدتهم. ربنا باسل صفوفهم، ربنا أجل بهزيمتهم، أقم علم الجهاد، أقم علم الجهاد، أقم علم الجهاد، وهيئ له جندا وأركانا وفرسانا وأبطالا. اللهم حرك جيش الملحمة، اللهم حرك جيش الملحمة، اللهم حرك جيش الملحمة. يا من لا يعلم جنده إلا هو، يا من لا يعلم جنده إلا هو، حرك جنودك يا الله، حرك جنودك يا الله، حرك جنودك يا الله. طال ظلم المعتدين، طال حكم الكافرين، طالت جراحات المسلمين، طال أنين المعذبين. تدعوك النساء الأيامى، يبكيك الأطفال اليتامى، يجار إليك عفافنا وعرضنا يا الله. سالت دماء البكار من أراضنا يا الله. من للعفيفات الشريفات، من للمؤمنات الصينات. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. طال بكاء الأقصى، طال حزن المسرى. اللهم اشتاقت القدس إلى بسمة على شفتيها. عجل بنصرك ربنا، عجل بنصرك ربنا، عجل بنصرك ربنا. ارزقنا صلاة في أقصانا، محررا مطهرا بأيدينا وأيدي الغرباء الصادقين. اللهم اصلح ذات بيننا، وألف بين قلوبنا، واجعلنا تحت راية رضاك إخوانا متحابين. أيقظ الأمة من نومها، حركها من سكونها، أحيها من موتها. لم شعث الصادقين، وحد كلمة المخلصين، حرك طلائع المؤمنين، أرسل سهام غارتك يا الله. اللهم دمر أعداءنا، اللهم دمر أعداءنا، اللهم دمر أعداءنا. سلط عليهم الزلازل والبراكين، سلط عليهم الطوفان والنيازك، سلط عليهم الأمراض والأدواء والأسواء. اقتلهم بأيديهم يا رب، اقتلهم بأيديهم يا الله. ندعوك ثقة بك، ندعوك ثقة بقوتك، ندعوك ثقة بنصرتك، ندعوك ثقة بغيرتك. فعجل لنا ما نطلب يا الله، يا الله يا الله، يا الله يا الله، يا الله يا الله، يا الله يا ربا. اللهم إن أمتك تناديك في كل مكان، وجراحها تنزف دما. القدس تبكي بأيدي إخوان القرود، وعراقنا صارت حظيرة لخنازير الأمريكان. وأرض الإسلام أرض العزة في كل مكان، تنهشها حراب الكفر يا الله. القدس تناديك وتبكي كما عاد لها أنصار. الأقصى يتوسل إليك ما عاد له جنود. والمسرى يستغيث يئن بأغلاله ويرصف بقيوده. يا رباه أقم أعراس أقصانا، يا رباه عجل بفرحة مسرانا،
يا رباه عالجنا حتى نصبح كتائب الثأر يا الله، عالجنا حتى نكون سرايا الانتقام يا الله، وعجل لنا بوصول إلى ساحات الوغى حتى نعطيك دليل حبنا من دمائنا. اللهم خذ من دمائنا حتى ترضى، اللهم خذ من دمائنا حتى ترضى، اللهم خذ من دمائنا حتى ترضى. رباه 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 إن أعراضنا تنتهك وتستباح، رباه مقدساتنا وحرماتنا ما عاد لها حام ولا نصير، يصول فيها كلاب وذئاب الكفر والظلم والإلحاد. يا رباه نشكو إليك غربتنا بين أهلينا، أشكو إليك غربتنا بين أحبابنا، أشكو إليك غربتنا بين أبناء ديننا معها كربات وكربات. رباه فارزقنا الثبات وبلغنا رضاك، وأكرمنا يا إلهنا براية جهاد وختم استشهاد. اللهم إنا قوى الكفر قد انبعثت في كل أرجاء بلادنا، استنصر بغاتهم في بلادنا، اللهم إنهم طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربنا سوط عذاب، إنك يا جبار لبالمرصاد، يا قوي يا منتقم، يا قوي يا منتقم، يا قوي يا منتقم، عليك بجيوش الكافرين، عليك بجيوش المشركين. اللهم مزقها تمزيقا وقتلها تقتيلا، اللهم اجعل الأرض تبتلعهم من تحتهم، اللهم اجعل السماء ترميهم بحجارة من سجيل، أرسل عليهم طيرا أبابيل، أرسل عليهم جبريل، أرسل عليهم جبريل، اللهم اصف بهم عصفا، اللهم اصف بهم عصفا، حرك رياحك وأعاصيرك وزلازلك وبراكينك. اللهم هذا الدين يستغيث وما عاد له أنصار ولا رجال، إسلامك يا الله، إسلامك يا الله، الدين دينك والبلاد بلادك والعباد عبادك، فانتقم لنا يا الله، انتقم لنا يا الله، انتقم لنا يا الله، انتقم لنا يا رب. اللهم اجعل ذبح يهود على أيدينا، اللهم عجل بزحوفنا إلى ساحات الأقصى الحزين، وارسم البسمة على وجه قدسنا الأسيرة. اللهم اشتقنا للأقصى واشتاق لنا، اللهم اشتقنا للأقصى، اللهم اشتقنا للأقصى واشتاق لنا يا الله، اشتاقت ساحاته لسجداتنا ودمعاتنا وركعاتنا، فاجعل تحريره على أيدينا وأيدي الصادقين. يا غارة الله،
الله يا غارة الله يا غارة الله. جد السير مسرعة في حل عقدتنا وتنفيس كربتنا يا غارة الله. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واجعلنا تحت راية رضاك إخوانا متحابين. اجعلنا في رحاب الدعوة وفي ساح الجهاد كأننا بنيان مرصوص. اللهم وحد قلوبنا ولم شملنا وشعثنا. اللهم أخرج الفرقة من بيننا. اللهم أخرج الفرقة من بيننا. اللهم أخرج الفرقة من بيننا. اللهم إن لك عبادا أرادوك وقصدوك ونذروا لك النفس والمال والدم والولد. اللهم فأجر النصرة على أيديهم وارفع رايتنا بجهدهم وجهادهم وألحقنا بهم في الصالحين والصادقين. اللهم اختم ما جالنا بما نرجوه من عمل الشهادة. اللهم نسألك شهادة حسن ختام عجل بها ربنا، فوعزتك قد اشتقنا إليك، وعزتك مللنا الأرض ومن فيها وما فيها، وما عاد في القلب إلا كمقصود ومعبود ومشهود. اللهم فعجل بساعة الرحيل. اللهم فعجل بساعة الرحيل. اللهم فعجل بساعة الرحيل. اللهم فعجل بساعة الرحيل. اللهم وحد صفوف أمتنا، اجمع أحرارها، وحد أخيارها، لم شعث غربائها، نق صفوفنا من الدخلاء والغثاء والمنافقين يا رب العالمين. اللهم عليك بقطاع الطريق، اللهم عليك بمن ينال منا ليصرفنا عن عدونا، اللهم عليك بهم يا رباه، اللهم عليك بهم يا الله، وبلغنا مقاصدنا يا رب العالمين. دبر لنا ولهذه الأمة، فإنا ما عدنا نحسن التدبير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.